الحياة نعمة كبيرة مفيش كلام. كتير مننا اللي بيقدر النعمة دي وبيعيشها. ليه دايما عندنا سؤال بنهرب من إجابته أو خايفين نعرف إجابته، ولو سألنا حد هو كمان ما بيجاوبناش؟ يا ترى خايفين من الإجابة ولا خايفين من الحقيقة؟ لأن ساعات كتير قوي الحقيقة بتبقى أغرب من الخيال بكتير قوي. حاضر. أستاذ شريف، أهلا يا عريس. ازيك يا استاذ نائل؟ انا اسف على الازعاج، معلش. لا يا أستاذ شريف، ما تقولش كده. خير، في إيه؟ والله ما عارف اقول لك ايه، انا مبسوط منك قوي. لا يا راجل، كسوف إيه؟ إحنا خلاص بقينا جيران وأهل. تعيش ابو الرجوله. اصل بصراحه انا دي اول جوازه ليا، وبصراحه مش عارف اي حاجه خالص، وانت عارف بقى الباقي. تمام، فهمت يا أستاذ شريف. لا ما تقلقش، اللي بيحصل ده عادي، وخصوصا إن شكلك مالكش أي تجارب قبل كده، فأكيد لازم يبقى فيه خجل وكسوف، وده طبيعي. لكن كل شيء صدقني هيبقى كويس، وما تنساش. إيه ده؟ مين اللي بيصرخ كده؟ الحقني يا ابني! ست روحية، مالك في إيه؟ المعلم جعفر مات! يا لهوي، قتلته الولية المفترية دي. منها لله. عارفة يا أستاذة كاميليا، أنا دي أول حاجة جت على بالي، بس من لهفة الست روحية وصراخها مخي وقف، ما بقتش عارف أفكر. طبعا تقتل القتيل وتمشي في جنازته بنت الصرمة. أنا كان كل اللي شاغل بالي ساعتها هو المعلم جعفر مات إزاي. ايه ده؟ صحيح، هو مات ازاي؟ أنا دماغي وجعتني قوي وعاوز أنام. نعم يا الدلعة دي، تنام ده ايه؟ والنبي ما سيبك تنام. لو حصل ايه قولي، والنبي ايه اللي حصل؟ حاضر يا أستاذة كاميليا. أنا من لهفتي على الست روحية نسيت خالص أستاذ شريف، ولما افتكرت إنه موجود معايا في الشقة قلت أخده ونطلع نشوف في إيه، لكن اللي حصل خلانا بقى في دنيا تانية خالص. اهدي بس يا ست روحية، وانا هطلع مع أستاذ شريف نشوف فيه ايه. شريف مين يا ابني؟ أستاذ شريف العريس الجديد. الله، هو فين؟ أستاذ شريف أنت فين؟ عريس مين يا ابني؟ انت بتقول ايه؟ شريف يا ست روحية، أنا دايخ، أنا تعبان قوي، أنا. يا لهوي يا حبيبي يا ابني. أستاذ نائل. أيوة، أنا فين؟ أنت في بيتك. في بيتي؟ إيه ده؟ مش حضرتك؟ أيوة، أنا كريمة العروسة، جارتك الجديدة. أيوة صح. الله، هو إيه اللي حصل؟ مفيش، أنت أغمى عليك والست روحية نادت عليا عشان أفوقك، عشان هما كلهم مشغولين في العزا بتاع المعلم جعفر. أيوة صحيح، افتكرت المعلم جعفر، الله يرحمه. هو ايه اللي حصل يا أستاذة كريمة؟ معرفش، أنا سمعت صويت وخرجت لقيت الست روحية بتصوت وبتقول المعلم جعفر مات بس، وزعلت قوي. طبعا تلاقيك دلوقتي بتقول عليا بومة وشي وحش. لا أبدا، ما تقوليش كده، دي أعمار ومكتوبة. أستاذ نائل، أنت صحيت يا ابني؟ اتفضلي يا ست روحية، أنا هنا، ولا مؤاخذة مش قادر أقوم. لا يا حبيبي، خليك مرتاح. عامل إيه دلوقتي؟ أنا الحمد لله كويس. قلبي عندك يا ست روحية، الباقية في حياتك. حياتك الباقية يا حبيبي. إيه؟ شغلتني عليك، بقالك أسبوع لا حس ولا خبر، وكل ما خبط عليك ما تردش. أنت زعلان مني ولا إيه؟ إيه؟ أنت بتقول إيه يا ست روحية؟ أسبوع إيه؟ أنا كنت لسه معاكي من ساعة لما صوتي وقلت المعلم جعفر مات. حتى اسألي أستاذة كريمة، هي اللي فوقتني. كريمة مين يا ابني؟ مالك بس؟ أستاذة كريمة العروسة الجديدة مرات أستاذ شريف. الله،
هي راحت فين؟ يا حبيبي مفيش حد معاك في الشقة. أنا لما قلقت عليك فتحت بنسخة المفتاح اللي معايا. جعفر بقاله أسبوع ميت وأنا لسه راجعة من الخميس بتاعه. ست روحية، ابوس ايدك، قولي حاجة غير كده. انا مش فاهم حاجة. خلاص يا حبيبي أنا عرفت فيه إيه. أنت شكلك كده عليك عفريت، وأنا بقى عندي اللي يخرجه ويخليك فل. اصبر عليا. يا لهوي انت ملبوس. طب والمصحف انا قلت كده يخرب بيتك، انا جسمي شال منك. يا استاذة كاميليا في ايه بس؟ مالك ملبوس ايه؟ ايوه يا اخويا شكلك ملبوس وعليك عفاريت وهما اللي بيهيئولك كل ده. يا ستي ولا ملبوس ولا حاجة، الموضوع غير كده خالص. ايوه انا بقى عايزه اعرف الموضوع والنبي. انا خلاص مش عارفه اتلم على جتتي. خلاص يا استاذة كاميليا، انا اسف، حقك عليا، انا مش هحكي اي حاجة خالص. نعم، ده انا والنبي اروح فيك اللومان. والنبي يا اخويا احكي وحياة ابوك. حاضر يا استاذة كاميليا. لما الست روحية قالت لي انها هتجيب حد يشوفني وكده، على اساس انها شاكه ان عليا عفريت، فعلا نزلت من عندي وبعديها بساعة تقريبا لقيت الباب بيخبط. ايوه حاضر. اتفضلي يا ست روحية. ازيك يا حبيبي؟ انا مش لوحدي، معايا ضيف. اهلا بيك يا ست روحية وكل ضيوفك، اتفضلوا. اتفضل يا سي محجوب. مساء الخير يا أستاذ نائل. مساء النور يا فندم، اهلا وسهلا، اتفضل. أشكرك يا أستاذ نائل. سي محجوب بقى يا استاذ نائل ده ما اقولكش سره باتع. مفيش حد في الحتة عندنا الا وسي محجوب له فضل عليه. ربنا يكرمه ان شاء الله. ما وصكش بقى يا سي محجوب، استاذ نائل اهو اللي قلتلك عليه. همتك معانا بقى يا اخويا. ما تقلقيش خالص يا ست روحية، ده في عينيا وخير إن شاء الله. طيب يا اخويا هسيبكم انا بقى تاخدوا راحتكم، وانا عوزتم حاجة نادوا عليا. يلا بالاذن. اذنك معاك يا ست روحية. ها يا أستاذ نائل، تحب ندردش مع بعض شوية؟ اتفضل يا فندم، انا تحت امرك، بس صدقني انا مش مجنون. والعياذ بالله، ومين قال كده؟ الإنسان يا ابني عبارة عن كتلة من المشاعر والأحاسيس، ونتيجة لظروف بيعيشها ممكن تؤثر عليه وتخلي أعصابه تتعب، وساعتها بقى ممكن يحس بحاجات، يعني يشوف ناس مش موجودة أصلا، يتهيأ له إنه بيتكلم مع ناس، وهكذا. ياه، معقول يا استاذ محجوب ممكن ده يحصل؟ أمال النفس البشرية يا ابني معقدة لدرجة لا يمكن تتخيلها. المهم بقى قولي، ايه اللي مضايقك وايه اللي انت بتشوفه بالظبط؟ ابدا، انا في يوم كنت نايم وصحيت على صوت دوشه وزغاريد. بفتح الباب لقيت عريس جديد وعروسه واتعرفوا عليا، وبعدين سمعت خبر وفاة المعلم جعفر، وساعتها كان واقف معايا استاذ شريف العريس. لكن فعلا لما الست روحية نزلت بتصرخ ببص جنبي ما لقيتهوش، ولما تعبت ونمت لقيت اللي بيفوقني مراته استاذة كريمة. لكن الست روحية لما فتحت باب الشقة ونادت عليا وانا في الأوضة قالت لي ان بقالي اسبوع مش بفتح باب الشقة لما بتخبط عليا، وان انا في الأوضة لوحدي. وفعلا ببص ما لقيتش استاذة كريمة. بس يا استاذ محجوب هو ده اللي بيحصل. بس كده؟ ما تقلقش خالص، الموضوع بسيط. بس أنا عاوزك تقولي على حاجة. الناس اللي انت بتشوفها دي في حد تاني بيشوفها معاك، ولا انت بس اللي بتشوفها؟ على كلام الست روحية أنا بس اللي بشوفها. عال. طيب يا ابني،
أنا عاوز أقولك على شوية حاجات لازم تكون عارفها علشان نقدر نتعاون مع بعض. حاجات؟ حاجات زي ايه؟ انت عارف ان ربنا خلق الانس وخلق قبله الجن، ودول عالمين مختلفين، ولكن في بعض من الانس بيحبوا يدخلوا العالم اللي مش بتاعهم، فنتيجة لكده بيحصل اختراق من عالم الانس الى عالم الجن، فبالتالي بتكون النتيجة مش كويسة. وفي بعض الحالات في مخلوقات من عالم الجن ما بتقدرش ترجع تاني العالم بتاعها، فبتبقى محبوسة وتايهة في عالم الإنس. انت فاهم حاجة يا ابني؟ ها؟ بصراحة لا. طيب أنا هبسطها لك خالص. فاكر وانت صغير لما كانت أمك تحكي لك حدوتة علشان تنام؟ طبعا فاكر. يا ريت الايام دي ترجع تاني. ده انا كنت شقي قوي وما كنتش بحب انام بدري، وكانت امي لما تفضل تقول لي نام يا واد لحسن اجيب لك ابو رجل مسلوخه، كنت اخاف واحضنها جامد واقول لها ماما. نعم يا ضنايا. ست روحيه، في حاجه؟ أنا ست روحية أرجوك اتفضلي. خير يا ست روحيه، في حاجه؟ لا أبدا يا ابني، أنا نسيت المفتاح بتاع شقتي وجيت علشان أغلي، عن إذنك. ها يا أستاذ نائل، احنا كنا بنقول ايه؟ حضرتك كنت بتكلمنا عن امي وعن حكايات زمان. تمام. الأهل علشان ولادهم يناموا بيحكوا لهم حواديت تخليهم يخافوا علشان يناموا، لكن اللي انت ما تعرفهوش ان الحواديت دي اغلبها بيبقى حقيقة، علشان في ناس من البني ادمين حاولوا يعرفوا العالم التاني فيه ايه، وللأسف حياتهم اتلخبطت وما عرفوش يرجعوا تاني لحياتهم الطبيعية، وابتدوا يحكوا حكاياتهم دي، وبمرور الوقت بقت حواديت. يا استاذ محجوب، يعني قصد كلامك ان انا كل الناس اللي كلمتهم وشفتهم دول عفاريت مش بني ادمين؟ ممكن او ايه يا استاذ محجوب؟ او يكونوا هم اللي بني ادمين وانت اللي